امبارح كنت رايح مع صاحبي وهو بيقرا الفاتحة. دخلنا الشارع لقينا فرع نور وسماعات شغالة، قعدنا نرقص وأنا اندمجت ورفعت صاحبي على كتفي والعروسة بترقص مع البنات. كانت ليلة فرفشة بمعنى الكلمة. بعد ساعتين من الرقص مشينا، وفي الطريق صاحبي بدأ يضحك بجنون. بسأله: مالك يا ابني؟ عيب قوي تشوف اسم سيدنا محمد ومتعملش لايك واشتراك ولا حتى تصلي عليه في التعليقات. قال لي: احنا نسينا نقرا الفاتحة اللي جينا نعملها اصلا يا غبي. رجعنا لقينا اهل العروسة واقفين بيضربوا كف بكف. قلنا لهم كنا رايحين نجيب كارت شحن بس، ولحد دلوقتي محدش يعرف اننا كنا ماشيين ونسينا الفاتحة.